مرحبا بكم يا اساطير. يا اخوان، انا اليوم جاي اعلنكم عن خبر الهدنة. انا قبل شوي كنت قاعد مع بايدن والشلة هدولا، خلص يعني قررنا نعمل هدنة، بس لكن بشرط. هذا الشرط سيكون صعب جدا يا اخوان، والشرط هو عبارة عن بقول لك انك تصحى من النوم تلعب كل يوم 10 ضغط. ايش دخل يا زلمه؟ ايش دخل؟ ايش الهبل هذا؟ انا اقعد مع بايدن يا زلمه، وايش عرفني فيه هذا اصلا؟ هذا نجس، بقعدش معاه. بعدين يا اخوان يعني ايش الهبل هذا؟ ايش كم من ساعه لابس؟ ايش الهبل هذا؟ خلاص يعني خلاص، ايش مخنا لحس يعني نفهم طبيعي، ما هو من كثر المعلبات يا اخوان. خلاص سلام سلام خلاص. انت ليش لحد الان فاتح الفيديو؟ اطفي الفيديو واطلع برا يلا، بس روح تسهل، روح روح بلاش الحين بقدحك في ال block في راسك يا زلمه، انا مكرز اصلا. خلاص روح تسهل، ولا اقول لك والله بنتحر. تخيلوا اخوان زمان ايش كنا نعمل؟ نغطس هيك عم نسبح صح؟ الحين بنغطس احنا على الردم، يعني لو انا عملت هيك اقل شيء 50 غرزه باكل. خلاص روح تسهل، روح روح خلاص روح.